شو الدري، واحد القردة، واحد القرشه، قرد قرد قرد، قاطع الشانطه. ش السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في واحد la vidéo جديد. اليوم ان شاء الله غنديروا واحد الدويره. ما عارفين دابا هاد السيمانة كاينه الشتا وكيطيح الثلج، غادي نطلع لواحد الجبال فوق القصيبه حدانا باش غنشوف واش كاين شي ثلج تما ولا مازال ما طاحش. المهم الجو زوين، قلت نضرب دويره، علاش لا، نضرب واحد الدويره نشوفوا الاجواء كيفاش دايرة، وغادي نقلبوا نشوفوا الجبال كيفاش دايرين والجو كيفاش داير. قلت نديكم معايا في هاد la vidéo. المهم بقاو معايا في هاد la vidéo، غادي نضربوا الدويره ديالنا، نحاولوا نديروا شي بريريد في الجبال في هاد البرد هذا. راكم عارفين الجو كيكون زوين دابا. نتمناو ان شاء الله نلقاو شوية ديال الثلج طيح، حيت داك المنظر زوين ما كرهتش نحضر ليه نشوفو. المهم راه غادي نمشيو دابا نضربو غير شوية هنا، الا ما لقيتوش غادي يكون عندي الوقت خاوي، غادي نحاول المرة الجاية نطلع نزيد نغرق شوية حتى نوصل ليه. اليوم عندي واحد الوقت اللي هو غير شوية صغير، غادي نضرب فيها الدويره خفيفة ونرجعوا. المهم بقاو معايا في هاد la vidéo، ما تمشيو حتى لبلاصه. شدوا الطريق دابا ديالنا، طريق قصيبه، ونكملوا la vidéo ديالنا. تشوفوا في الجبال وفي الطريق فاش نقربوا للثلج ان شاء الله. دابا وصلنا لمدينة القصيبه. كيف ما كتعرفوا الدراري، القصيبه راه الا كان البرد وكان الجو كانت الشتا راه كيطيح الثلج في هاد البلاصة هادي. خطره راه كنا وصلنا لهنا كانت تحبسات الطريق بالثلج. دابا واخا طاح الثلج ما وصلش لهنايا، غادي نزيدو نطلعو شوية في هاد الجبال اللي كاينين فوق القصيبه، تاغبالوت فوق تاغبالوت. نضربو شوية الطريق تمايا، ممكن نلقاوه ممكن ما نلقاوش. المهم غادي نشوفو هنايا في هاد الجبال واش نلقاو الثلج ولا ما نلقاوش. Normalement فاش كتكون الشتا والثلج راه كيطيح هنايا في هاد البلايص، ولكن دابا راه كنشوف مازال ما بانش ليا بلا راه طايح. غادي يكون ورا هاد الجبال هادو، خصك تغرق شوية مزيان. وداك الشيء كيف قلت لكم خاصنا الوقت، خصنا نديروه شي نهار بكري. كيف ما كتشوفوا طريق اغباله ايميلشير هي هادي، وراه ايميلشير معروفة كيكون فيها الثلج. دابا ايميلشير راه فيها الثلج، دوك les lacs ديال ايسلي وتيسليت طايح فيهم الثلج، ولكن الا بغيت نوصل ليهم غادي خصني واحد 2 سوايع ديال الطريق تقريبا. غادي نديروها ان شاء الله، ماشي اليوم، مرة اخرى. دابا حنا غير غنضربوا في هاد الجبال نكتشفوا واش غادي نلقاو شوية ديال الثلج ولا ما نلقاوش، ونشوفوا شي بلاصة نجلسوا فيها. المهم هانتوما معايا في la vidéo، ضربوا معايا هاد الدويره. كنجربوا حتى الموتور في الجبال كيفاش داير. بالنسبة للناس اللي عندهم كيسولوني على سيم NHT 200 باغيين ياخذوها، راني كندير لكم des tests اللي كتشوفوهم بعينيكم، ما غاديش كنعطيكم غير الهضرة حيت خص التطبيق. الهضرة راه اكثرية ديال الناس كيهضروا في les vidéos، ولكن خصك يصور لك شي واحد اللي كيكون كيتحرك بالموتور بزاف وكتشوف بعينيك كيفاش الموتور كيرياجي في les vidéos. راه فاش اللي عنده شي موتور ولا فايت عنده موتور، راه فاش كيشوف الفيديو راه كيعرف واش الموتور غادي يساعدو في الاحتياجات اليومية ديالو ولا لا، ولا حسب شنو باغي بيه يدير بيه، واش السفر واش الخدمة واش، حيت كل ولاش كيبغي الموتور. حنا دابا غادي ندخلو لتغبالوت، هاد المنتزه ديال تغبالوت الصراحة راه منتزه زوين، وفي هاد الجو هذا كيكون الجو هنا واعر بزاف مع هاد الشجر كيف ما كتشوفوا هاد المناظر ديال الجبال، كيكون واحد الجو اللي زوين بزاف كيف ما غادي تشوفوا معايا دابا. هادي هي الدخلة ديال تغبالوت. Normalement تغبالوت راه كتكون في الصيف عامرة، ودابا لاحظت بالله راه حتى في هاد البرد هذا راه ولاو كيجيو ليها الناس الصراحة. كيف ما كتشوفوا الاجواء هنايا شتيو كيفاش دايرة، ولكن فاش كيطيح الثلج كيولي منظر واعر. هنا راه كيطيح الثلج حتى هنايا، راه كيوصل الثلج لهنايا. دابا غير مازال ما طاحش مزيان داكشي باش مازال ما وصلش هنايا. المهم حنا غنفوتو هاد تغبالو شي شويه، غنزيدو نضربو في الطريق شويه، نزيدو في الجبال الفوق، شوفوا واش غنلقاو الثلج لا ما لقاوش. المهم بقاو معايا في هاد la vidéo، نتمنى يعجبكم la vidéo. اللي عجبو la vidéo ما ينساش واحد j'aime، commentaire كيف ديما الدراري، باش نكملوا ان شاء الله في هذا المحتوى، في هذا ال concept ديال les motos. مازال ان شاء الله يكون الوقت غنديرو تسافيرات نشوفو شي بلايص، خصوصا حدايا هنا في المنطقة. غادي نوري الدراري اللي ما عارفينش، الدراري اللي بعاد واللي بغا يجيو لهاد المنطقة، البلايص اللي يقدروا يجيو ليهم فين كاينين، اللي بغا يدوز النهار ديالو شي نهار زوين ولا شي حاجة، راه كاينين بلايص هنا زوينين فين تقدر تجي. خليكم دابا مع la vidéo، تهلاو في راسكم الدراري. المهم دابا بقاو معايا في la vidéo، نزيدو نضربو شوية في الطريق لقدام ونشوف واش نلقاو شي بلاصة. المهم عيشوا معايا هاد l'ambiance في هاد les virages هادو، راه كاينين فيراجات زوينين هنا الصراحة. راه كيجيو الناس هنا كيخيمو، كيدخلوا بالطوموبيلات كيدوزو النهار غير هنا في هاد الشجيرات هادو، راه كاينين الناس غير ما كيبانوش دابا. كاينين بلايص زوينين هنايا في الشجر، كيجي بنادم يريح يشعل عويفيه يدير غديوه ديالو وكيرجع فحالو للدار. هاد les virages زوينين الصراحة، الطريق من هنا زوينة. راه هاد الطريق تقدر تمشي معاها توصل، تجيب الدورة لبين الويدان والكاتدرال ازيلال، بحال غتجيب لهم الدورة لهاد الجهة. À part الطريق الاخرى اللي كاينه من ليه العادية ديك normale ما فيهاش هاد les virages وداك الشيء، هادي تقدر تضرب هاد les virages. الموتور الصراحة زوينين احسن من الطريق الاخرى. الا كنتي باغي تمشي للكاتدرال ولا كنتي جاي من جهة فاس ولا خنيفره ولا داكشي، طلع مع هاد les virages احسن، تستمتع بهم، ولا تبقى غادي في الطريق normale عادية ما فيها حتى شي حاجة. كما كتشوفوا كما قلت لكم، ها هما الناس راه كيجيو كيتقابلوا غير مع هاد الجبال هادو وهاد المناظر، كيوقفوا في الطوموبيلات هنايا كيدوزوا النهار ديالهم هنايا، حيت كتقابل مع هاد الجبال سبحان الله، واحد المنظر بالعين كيبان واعر، منظر واعر بالعين. كما كتشوف الضبابه الفوق، الجبال هنايا مساتفين، منظر الصراحة اللي واعر كما كتشوفوا معاه. دابا حنا طلعنا فوق تغبالوت شفناها، دخلنا وسط الجبال كما كتشوفوا، دوك الجبال اللي كنا كنشوفوا بهم ها هما خليناهم ورانا. دابا الجبال هنايا لحد لهاد البلاصة ما كاينش الثلج normalement، راه فاش كيكون الثلج هنا راه ما كاينش دوز من الطريق، كتكون مثلجه ديال بصح وكيكون فيها الثلج طايح بزاف. تلقيت دابا بزاف ديال les motards دايرين هاد الطريق هادي، حيت هاد البلاصة الصراحة الطريق هادي ديال الموتور، راه شحال دابا من واحد تلاقيت جوج ديال les équipes وواحد جوج بوحدهم. الصراحة، الطريق اللي كيستمتع فيها، صحاب les motos. كاين البرد، هي الصراحة كتكون باردة، خصوصا في هاد الجو، ولكن راه زوينة كيف ما كتشوفوا هاد المناظر هادو. الضبابه عندنا لهي فوق الجبال، هنايا الجبل داخل نتايا وسطهم، الصراحة منظر اللي زوين. هنايا واحد الطريق ما عرفتش فين كدي الصراحة، فين كتهبط. المهم غادي نحاول نضرب شوية في هاد الطريق هادي، كنتمنى ان شاء الله، يزيد طيح الشتا باش نجيبكم لهاد البلاصة ان شاء الله يكون فيها الثلج، باش تشوفوا واحد المنظر اللي واعر كيكون الصراحة هنا. شوفوا على منظر كاين تحت تبارك الله. شوف، شوف، شوف. الصراحة أول مرة غادي نوصل هنا، واخا هاد البلاصة قريبة لي أول مرة غادي. شوف الدري واحد القردة، واحد القرد، شوف قرد، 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 قاطع الشانطة. شي، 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 شي. ها هو قرد، ها هو قرد، ها هو قرد، ها هو قرد. كلاكسوني عليه. واحد القريد تمايا، دوك العائلة كيعطيو شي حاجة ياكلها يمكن. الصراحة هاد البلاصة هادي زوينه، اول مرة غادي نوصل لها. غادي نشوف فيك منظر في واحد الطريق هنايا و باش نخرج جيت الزاويه. غادي نقلب دابا في Google Maps. كاينه واحد الطريق هنا اللي غادي تدور، تجيب الدورة وغتخرجني في الزاويه. المهم هادي راه طريق اغباله كيف ما كتشوفوا معايا، منظر واعر الدراري، والله حتى منظر واعر الصراحة في هاد الجو هذا، والله حتى منظر واعر بزاف. تبقى غادي تبارك الله وسط هاد الجبال هادو ما شاء الله. غادي نشوف الا لقيت شي بليصه زوينة نهبطو نصاوبو شي دكيكه، شي بريريد يكون سخون نشواو عليه في شي بليصه. ما لقيتش راه غادي نقدر نرجع بهاد الطريقة هادي، ولكن غنديرو البريريد دوك الجبيلات الزوينين. دابا نتكونسونطراو شوية مع الطريق، حيت هاد البلاصة هادي الصراحة مازال ما عرفتهاش الطريق ديالها اول مرة. و بغيت تخليو لي les commentaires كيفاش جاكم هاد المناظر هادو. الصراحة ما عرفتش كتشوفوا داكشي اللي كنشوف بعيني، ولكن الصراحة بغيت تقولوا لي في les commentaires كيفاش كيبانوا لكم هاد الجبال وهاد العظمة هادي ديال الخالق سبحان الله. عرفتي كيفاش كيبان داكشي بالعين. ايميلشيل 98 كيلومتر. يلا الدراري نديرو شي وقيفه ديك الساعة ونكملوا la vidéo ديالنا. كيف قلت لكم كنتلاقى مع les motards بزاف في البلاصة هذيك. عندك هنايا طريق واويزغت وهذيك طريق اغباله. واحد ال motard اخر عاوتاني BM. الصراحة عرفتي شحال تلاقي، شحال من دابا شحال من motard تلاقيت في هاد البلاصة. قلت لكم باش تعرفوا راه العشاق ديال الموطر حافظين البلايص الزوينين اللي كيستمتعوا بهم، حيت راه واحد المنظر الصراحة اللي واعر بزاف في هاد الجبال هادو تشوفوهم. خص دابا راه كون كان الثلج غيكون منظر اخر عاوتاني. كنتمناو ان شاء الله يطيح الثلج السيمانة الجاية ولا ونشوفوا هاد البلاصة عاوتاني وهي طايح فيها الثلج. اللي عزيز عليه يقصر في les virages، يستمتع مع راسو في les virages، راه احسن بلاصة تقريبا. عندك هاد الطريق وطريق بين الويدان حتى هي راه فيها les virages زوينين. المهم دابا انا غادي نوقف في واحد الوقيفه باش نشوف ال GPS واحد الطريق، نشوف واش قريبه ليا ولا نرجع غير لديك البلاصة اللي ديروا شي بريريت في داك الجبيل، تشوفوا دوك المناظر الزوينين. خلينا ندير شي وقيفه هنايا في شي بلاصة ونرجع لكم الدراري. voilà وقفت الدراري هنايا، شفت ال GPS. الصراحة البلاصة اللي بغيت نمشي ليها باقي فيها بعيدة شوية، والوقت ما غاديش يكفاني وما خصش يظلم عليا الحال، خصوصا في هاد البلايص هادو اللي كيكونوا بحال هكا خاويين. دابا غادي نرجعوا غير لدوك الجبال اللي هنايا، شوفوا شي بلايصه تما. وكاين البرد الدراري، راه وقفت غير شوية بديت كنتجمد، كاين البرد الصراحة، واحد البرد كيدخل لك ما بين العظام. هادشي راه واخا لابس مزيان وكتحس به. المهم دابا غادي نرجعو، غادي راه طريق اغباله كيف ما قلت لكم. الا مشيتي مع الطريق هادي غادي توصل ايميلشيل، تما راه 100%. شفت les vidéos طايح فيهم الثلج، كنت كنظن يكون طايح حتى انا ولكن ما طاحش. غادي نرجعو، راه نتوما بعد 3 لا قسم 3 ب 50 كيلومتر. غادي نرجعو دابا نديرو واحد البليصه. كاينين الصراحة دوك الجبال تما زوينين، داك المنظر، واحد الكليسه تمايا نستراحو شي شوية ومن بعد نرجعو نكملو الطريق ديالنا. نرجعو فحالاتنا للدار. فيديو يكون خفيف ظريف. هاد المنطقة هادي وريتها لكم، اللي عجبو la vidéo وبغى يجي لهاد البلاصة هادي يصيفط لي في الانستغرام لو بغى يسول على شي حاجة ولا يخلي لي commentaire، راه كاع les commentaires كنجاوب عليهم. واش نقول لكم الدراري، الصراحة الماطر اللي تلاقيت معاهم دابا bien équipés الصراحه. الدراري اللي دازو حدايا دابا، هاد المسألة زوينة الصراحة. حتى حنا ما كرهناش ان شاء الله، الله يسهل لنا نشرب شي موطور مزيان، المهم تزيد شي لعيبات اللي كيعاونوا. المهم هي البداية، البداية احسن من شيء. تبدا بحاجة بعدا بسيطة وتبقى غادي طالع بشوية بشوية، كيكون واحد الاستمتاع زوين حتى هو. ديما كتقضي بداك الشيء اللي كاين على ما يجي داك الشيء الاخر. ايوا ديال الحياة. يلا الدراري، بقاو معايا حتى غادي نوقف ونكملوا la vidéo ديالنا. وقفنا الدراري في هاد البلايصه هادي كيف ما كتشوفوا، شوف تبارك الله اجواء هاد البلاصة هادي راه كتكون كاملة ثلج. فاش كيطيح الثلج هنايا كيولي داكشي بيض كيف ما كتشوفوا معايا. دور الموتور ديالنا ضرب معنا الطريق. المهم البلاصة هادي قلت لكم فاش كيطيح الثلج راه كيكون هنا عامر ثلج وكيجيو الناس بزاف هنايا. الجو راه بارد الصراحة. واحد الوقيفه هنا نستمتعوا بهاد القطعة هادي باش نتحركوا، نديروا واحد التصويرات هنايا ونتحركوا في حالتنا. وقفنا هنايا باش ناخد بريكه، نسيت بريكه. دابا غادي نمشي لشي بلايصه ليها باش غادي نجلس ندير شي بريريد في شي بلايصه تما. هذا هو المنتزه ديال تغبالو. الصراحة راه ولا كيعمر، راه فيه الناس. قضية محركة. المهم شوفوا شي بلايصه هنا، الصراحة كتعجبني هاد البلايصات هادو زوينين. جلسوا في هاد الاجواء. اوبا voilà، نقادو ال matériel ديالنا دابا ونرجع لكم. كاين واحد ال groupe ديال les motards ليها عمري تلاقيت معاهم فاش كنت طالع، راه جاو وقفوا هنايا حيت كاين هنا الناس كياكلوا وكيكملوا الطريق. voilà غادي نجبدو ال matériel ديالنا، بوطا بريريد. راه بدات الشتيوه كتصب علينا هنايا. المهم صافي هادشي اللي كاين. نزيدو هادي اول حاجة نطلقوها من هاد الكريسي هو الاول تحت هاد الشجيره هادي. مع البرد ما قدرتش نحيد الكاسك. voilà. بسم الله. كتجي هنا الكرسي زوين صغيور ومطيور، هو صغيور ومطيور باش زوين، مكيديش l'espace بزاف وساهل في التركاب. نشدو هاد البلايص هنا، نجيبو امي هادي هنا، بوطا بريريت، ايوا تاصطالعو هنايا بريكا يلا شريتها. شتيوة بدات، والله الا بدات شتيوة، شداتني الشتا الصراحة، شنو نقول عليها. اوي نسيت ديك ال trépied الصراحة كنت تعاوننا في التصوير. Voilà. قدو الكليسة ديالنا هنايا، نحيدو الشاش. نشعلو البوطة. وي هاد الاشياء اللي طلع فيه هكاك نشلو البريد ديالنا. et voilà نحطوه. زينو الماء يسخن واحد شوية الصراحة. كيف ما كتشوفوا البلايصه زوينة، كيف ما كتشوفوا الاجواء. كيفاش جاتكم هاد البلاصة الدراري الصراحة؟ قولوا لي، ما تنساوش الدراري قولوا لي كيفاش جاتكم هاد البلاصة هادي. الطبيعة راه كاين البرد، ولكن نديرو هاد البريد نسخنو به نشربوه ونتحركو نشوف حالتنا لينا. طويره خفيفة ظريفة. المهم هاد البلاصة كالم، بغيتي ترتاح تستمتع شوية بالوقت ديالك كتجي ليها. هادشي اللي كاين. ولا الدراري غادي نجمعو نتحركو في حالتنا. جلسنا واحد شوية هنايا، شربنا الدقيقة، نجمعو ال pactage ديالنا، نجمعو المسائل ونتحركو. الصراحة كاين البرد، يديا جمدو حيت هاد البلاصة راه باردة. عرفتي هاد الكراسة كيوليو ميمكنش. نجمعو البوطون، نجمعو داكشي اللي كاين هنايا، خليو البلاصة نقية كيما لقيناها. خصها تبقى، خص البلاصة اللي تمشي ليها تبقى نقية كيف ما لقيتيها. الله، البوطة ديالنا هنا كلشي مزيان. نركبو هاديك صافي، هادشي اللي كاين. توكلوا على الله، يا بسم الله. يا بسم الله. هادشي اللي كاين الدراري. في هاد la vidéo جينا ضربنا دويره في هاد الجبال، ما لقيناش الثلج، ولكن كاين ما يتشاف الصراحة. جو زوين بالنسبة للدراري اللي باغيين يجيو يضربوا دويره، راه جو زوين. درنا هاد الكيكه ديالنا هنا، ريحنا شي شوية، منتزه ديال تغبالوت، ودابا غادي نتحركوا. هبطات واحد شوية ديال الشتا، دابا غادي نتحركوا نشوف حالنا. المهم الدراري اللي عجبو la vidéo، ما تنساش j'aime، commentaire، خلي لي اي سؤال عندك. كنتمنى يعجبكم هذا المحتوى هذا اللي كندير. ان شاء الله القادم افضل. نتمناو ان شاء الله الخير هنا القدام، نزيدو نحسنوا المستوى ويكونوا des vidéos زوينين. هادشي اللي كاين الدراري في هاد la vidéo. تهلاو ليا في راسكم. Adiós amigos، الى حلقة قادمة ان شاء الله.